السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تدابير حنان المتنوعة. اليوم ان شاء الله رايحين نحضروا مع بعض وصفة الجلبان. اذا هنايا في كوكو درت شوية زيت شوية دهان، راكم تشوفوا درت فخاد تاع الدجاج، يعني على حسب ما يكون عندك اللحم. انا الفخده تاعي راني قلعت له جلد، ما بغيتش نطيب بالجلد parce que الجلد غير صحي. رابيت عليها حبه بصل يعني متوسطه، وزدت حبه طوماطيس سني طوماطيس ما نبغيهاش râpée، يعني مع la fin كاع تاع الماكلة نبغي نقلعها. درت les épices كيما راكم تشوفوا. انا هنا استعملت الجامبو، تبغي تستعملي الملح استعملي الملح. استعملت هنا 500 غرام تاع جلبان congelé وحطيتهم فوق نار يتقلاو. ومن بعد هنا من جهة حضرت la viande hachée، راكم تشوفوا درت فيها les épices ولميتها ب la chapelure. من بعد كنت دايرة déjà الماء يحمى، مرقت الخليطه تاعي وبلحت la cocotte تاعي لمدة 20 دقيقة. حضرت les boules، نقيت les frites. بعد مرور 20 دقيقة زدت وضحت هذوك les boules تاعي، دخلتهم في la cocotte تاعي وبلحت عليهم تاني لمدة 15 دقيقة، وتحصلت على هذا الطبق الرائع الجميل. اذا ما تنسونيش بلايكاتكم وما تنسوش الاشتراك في قناتي. مع السلامة وفي وصفه جديدة.